السلام عليكم مرحبا بكم من جديد في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 9 بالنسبه على فيسكاليتي دي زانتربريز بلا لوا دو فينانس 2020. بالنسبه لا سيونس ولا ليبيزود ديال اليوم ان شاء الله غادي نكملوا فيه ليس يعني لا بارتي تيوريك دو ليس. غادي نشوفوا ان شاء الله ليكيداسيون دو لامبو، وبالنسبه لي ديكلاراسيون فيسكال غادي نشرحوا فيها لو ميثود دو ريكوفرمون ديال لامبو سور لي سوسيتي. بالنسبه لهاد لابارتي ان شاء الله ديال ليكيداسيون كاين 3 بوين برينسيبال اللي خاصك تعرفوهم. اول بوين كو هي لو كالكول ابليكون لو كالكول ديال ليس، يعني بور كالكولي ليس اون ابليكون لو باريم دو لامبو au résultat déterminé selon les règles fiscales relatives aux produits imposables et les charges déductibles présentées dans les épisodes précédents. يعني باش نحسبوا ليس كيفاش كنديروا، كناخذوا داك المونطو اللي ديجا حسبنا في هاد لي زيبيزود اللي فاتوا. تعرفنا كيفاش نحسبوا لو ريزولطا فيسكال بروت، تعرفنا كيفاش نحسبوا لو ريزولطا فيسكال نيت. داك لو ريزولطا فيسكال نيت هي كنابليكيو عليها واحد لو باغيم ديال لامبو، كتعطيني لامبو سور لي سوسيتي. بالنسبه لهاد الديابوزيتيف ديجا شرحته في ليبيزود نيميرو 2، باش ما نكرروش نفس الحاجه غترجعوا ليبيزود نيميرو 2 دقيقه 5 دقائق، يعني au niveau ديال لا مينوت 5. بالنسبه للابيزود نيميرو 2 غتلقاو فيه ليكسبليكاسيون ديال هاد لو ديابو، يعني لو باغيم نورمال اللي كاين دابا اون فيغور بور لاني 2020 هو هذا. كاين فيه هو واحد الباريم اللي هو بروغريسيف. بالنسبه لك لا فيديو الا كنتي ديجا شفتيها تعرف شنو هو لا ديفيرونس ما بين باريم بروبورسيونيل و باريم بروغريسيف. المهم هذا هو دابا لو باغيم اكطويل اللي كاين في 2020. كاين فيه 3 طو، كاين 10 كاين 20 وكاين 30% بلي طرونش ديالهم. يعني ترجعوا لهاد لا فيديو وغتفهموا مزيان كيفاش كنخدموا بلا كالكول ديال واحد لو باريم بروغريسيف. هذه اول حاجه. ثاني حاجه هو ان بور لي سوسيتي اندستريال، يعني بور لي سوسيتي اندستريال عوض ما كاين عندهم هنايا عوض ما كاين عندهم 30% عندهم 28%، عندهم 28%. بالنسبه لهاد جوج ديال لي فيديو نحطهم لك في لا ديسكريبسيون. اول فيديو هو ليبيزود نيميرو 2 ديال لا فيسكاليتي 2020، غتلقى فيه الشرح وليكسبليكاسيون ديال هاد الديابوزيتيف. لا دوزيام فيديو لا يكون فيه لا لوا دو فينانس 2020 اللي درتو في جانفي 2020، غتلقى فيه ليكسبليكاسيون ديال لي باريم بالنسبه للطو لو باريم نورمال، وبالنسبه لو باريم ديال لي سوسيتي اللي هما اندستريال غتلقى بزاف ديال الانفورماسيون كيفاش نحسبوا هاد لامبو باش ما نعاودوش نفس الحاجه في لاشين. يعني انا نخليكم اول فيديو نسميه فيه بروميير فيديو نحط لكم اللين في الديسكريبسيون، pour la deuxième vidéo نسميه deuxième vidéo ونحط لكم اللين ديالو في لا ديسكريبسيون لتحت. Ça marche. ندوزو دابا la deuxième point اللي هي que l'impôt à payer par la société au titre d'un exercice ne peut pas être inférieur من la cotisation minimale. يعني كاين واحد la cotisation كتسمى cotisation minimale déterminée sur la base du chiffre d'affaires de l'exercice avec un minimum de 3000 dirhams. يعني لا سوسيتي لما خلصت كاع والو في لامبو سور لي سوسيتي كتخلص 3000 درهم اللي هي كوتيزاسيون مينيمال. هاد لا كوتيزاسيون مينيمال ماشي كتساوي 3000 درهم، ولكن لو مينيموم ديالها مثلا حسب لي كوتيزاسيون مينيمال ولقيتها كتساوي اقل من 3000 درهم غنخلص انا لانتربري ليطا 3000 درهم واخا يكون عندي ديفيسيت. كيفاش كتحسب هاد لا كوتيزاسيون مينيمال غنشوفها في دي ديابو جايين في هاد ليبيزود ان شاء الله. يعني بور لو مومون انا كنعرفوا ان لا كوتيزاسيون مينيمال كتحسب سور لا باز دو شيفر دافير، يعني كناخدو لو شيفر دافير دو ليكزيرسيس فوا واحد لوطو، وإلا كان هاد لو مونطو اللي كيخرج ليا قل من 3000 درهم يعني انا غادي نخلص ليطا او مينيموم 3000 درهم في داك ليكزيرسيس. Troisième point هي que le paiement de l'impôt est effectué au cours même de l'exercice d'imposition à travers le mécanisme des acomptes provisionnels. يعني l'impôt ديال 2020 كيكون كنخلصو في 2020. فانت تقول لي كيفاش l'impôt ديال 2020 كنخلصو في 2020 alors que le résultat fiscal نتاعنا عارفها حتى كيسالي 2020 يعني حتى جانفيي ولا فيفري 2021 هذا نعرف انا الريزولطا. كيفاش كنخلص لامبو في 2020 كنخلصو اترافير لو ميكانيزم دي زاكونت بروفيزيونيل. غتقول لي شنو هو هذا الميكانيزم دي زاكونت بروفيزيونيل؟ ولا نشرحو ان شاء الله في هاد الديابو. en supposant que l'impôt sur les sociétés de l'entreprise X au titre de l'exercice 2019 هو 225,000 درهم 225,000 درهم 225,000 درهم هو لامبو سور لي سوسيتي ديال ليكزيرسيس ديال لانتربريز اكس في ليكزيرسيس 2019. حنا دابا في 2020
حنا في 2020 غادي نخلصو لي زاكونت بروفيزيونيل، بحال ملي كنقول اكونت بروفيزيونيل بحال قلتي افونس بريفيزيونيل كنعطيوه للدولة واحد لافونس. كيفاش كيتحسبوا هاد لي زافونس؟ كناخدو لي زافونس ديال لي زاكونت ديال 2020. كيفاش كنحسبوهم؟ كناخدو لامبو ديال 2019 بالنسبة لي زاكونت ديال 2020، كناخدو لامبو سور لي سوسيتي ديال 2019 sur 4 وكتعطيني المونطو ديال شاك اكونت، المونطو ديال شاك اكونت. يعني فانا في 2020 في التريمستر الاول، يعني التريمستر الاول في 31 مارس غادي نخلص بروميير اكونت، افون لو 36 غادي نخلص لو دوزيام اكونت، افون لو 31 9 غادي نخلص لا تروازيام اكونت، اي افون 31 12 غادي خصني نخلص لا كاتريام اكونت. يعني كل تريمستر، كل افون ما يسالي كل تريمستر كنخلص واحد لاكونت. اون جينيرال يعني شحال خلصنا في العام ديال 2020؟ شحال خلص 56250 فوا 4 فوا اللي هي 250000. يعني انا افونسيت للدولة فلوس، افونسيت ليها في لامبو سور لي سوسيتي 225000 افونسيتها ليها. ملي كيسالي ليكزيرسيس كيكونوا عندي جوج ديال لي زيبوتيز، وبلوطو يكونوا ثلاثة. نشرحو دابا جوج ديال اللي هما اسونسييل. بروميير ايبوتيز هو ملي ابري ملي كنحسب انا لامبو سور لي سوسيتي ديال 2020 كنلقاه سوبيريور من داكشي انا اللي فيرسيت. شحال فيرسيت انا كوم افونس للدولة؟ افونسيت ليها 225000. الوغ انا فاش حسبت لامبو فري، يعني لامبو كوريكت ديال ليكزيرسيس 2020، لقيت فيه 253000 درهم. يعني 253000 درهم موان داكشي اللي جا لي افونسيت، كيبقى ليا لو غوليكا داكشي الدولة باقي كتسال ليا، يعني 28000 ابيي اون بلوس اللي كتسمى غوليكا. سا مارش. هاد بروميير ايبوتيز قلنا حنا افونسينا للدولة لي زاكونت بروفيزيونيل القيمة ديالهم 225000. ملي جيت انا في جانفي 2021 ملي غيسالي ليكزيرسيس 2020 وتكون عندي لا بوسيبيليتي نعرف البرودوي لي شارج ديال 2020، كنحسب لو ريزولطا كونطابل، ابري كندير لي تريتمون باش نلقى لو ريزولطا فيسكال، وابري ما حسبت لامبو ديال 2020 لقيتو انه كيساوي 253000. يعني انا لامبو ديالي كثر من داكشي اللي افونسيت. يعني لا ديفيرونس ما بين لامبو لو فري امبو و لي زاكونت كيتسمى غوليكا، اللي هو واحد لو سوربلوس ابيي ا ليتا. لا دوزيام سيناريو ولا لا دوزيام ايبوتيز هو انني ابري ما كنحسب لامبو سور لي سوسيتي ديال 2020 كنلقى انني عندي واحد لامبو موان من داكشي اللي انا خلصت لي افونسيت للدوله. يعني حيت انا افونسيت للدوله 225000، الوغ في لا دوزيام ايبوتيز كو لامبو ديالي هو غير 105000 ديال الدرهم بالنسبه ليكزيرسيس 2020. يعني انا افونسيت كتر للدوله، انا خاصني نخلص غير 250 نورمالمون، وانا ديجا افونسيت ليها، خلصت ليها ديجا افونسيت للدوله 225000. يعني ديك لا ديفيرونس اللي هي موان 20000 اللي هي اكسيدون دامبو. يعني هاد ليكسيدون دامبو انا فيرسيتها للدوله كتر، يعني انا كنتسالها للدوله. يعني هذا عاوتاني كيتسمى لامبو ديال 2020. اون سوبوز هو هذا لامبو ديال 2020. لا تروازيام ايبوتيز اللي قلت لكم هو انني كنلقى لامبو 2 يعني لامبو 2 كيساوي لامبو ديجا فيرسي. هذا هي التروازيام ايبوتيز. يعني 225000 هي اللي فيرسيت. ملي كنجي كنحسب لامبو كنلقى فيه نيت هو 225000، انا ما كاين لا اكسيدون لا غوليكا ما كندير والو. ça marche. حنا ناخدو ان ليبوتيز ديالنا هو في لا دوزيام ايبوتيز. يعني في لا دوزيام ايبوتيز حسبنا لامبو سور لي سوسيتي لقيناه هو 255000. يعني انا افونسيت للدوله بلوس 20000 كنسيها للدوله. غنجي ل 2021 خصني عاوتاني نحسب لي زاكونت. باش نحسب لي زاكونت ديال 2021 ديما كنبازي على لامبو ديال 2020، يعني لامبو ديال ان موان 1. يعني كناخد لامبو ديال ان موان 1 اللي هي 2020 اللي هو 250000 سور 4. عاوتاني خاصني نخلص بروميير اكونت، دوزيام اكونت، تروازيام اكونت اي كاتريام اكونت. ça marche. اللي هو هنايا كاين واحد البارتيكولاريتي، يعني هاد 20000 انا كنتسالها للدوله، 20000 كنتسالها للدوله. نورمالمون لاكونت شحال القيمه ديالو؟ هو لامبو سور 4 اللي هو 51250. ولكن بور لا بروميير اكونت غندير 51200 موان ديك 200 ديك 20000 اللي انا كنتسالها للدوله.
ديك 20,000 أنا باقي كنسالها للدولة، يعني خاصنا ندير لها موان. يعني بور لو بروميير أكونت غادي نخلص غير 31,250 ياك. سوبوزون واحد الحاجة أخرى، أن القيمة ديال هاد ليكسيدون هذا اللي شاط عندي هو القيمة ديالو هو 60,000. يعني إلا كانت القيمة ديالو 60,000 كتر من هاد الأكونت، يعني في لاك بروميير أكونت ما غادي نخلص والو، وداكشي اللي شاط ليا سوغ بلوس غادي امبوتيه في لا دوزيام أكونت. يعني حيت ماشي ضروري امبوتي كلشي في البروميير أكونت، ممكن امبوتي هذا يولي صفر وهذا يولي صفر وباقي شاط ليا شي حاجة ويصل لا تخوازيام، وممكن يكون هذا صفر وهذا صفر وتشط شي حاجة باقي يكون في الكاتريام. يعني سا ديبون ليكزارسيس اللي عندكم. وهذا البرانسيب ديال لي زاكونت بروفيزيوني، وهذا البرانسيب ديال لو ريكوفرمون دو ليس بالنسبة ليطا، كيفاش كنخلصو لامبو سور لي سوسيتي ا ليطا. يعني كنتمنى تكون هاد لو بوين تري كلير. بخي دابا ندوزو لي باريم سبيسيفيك. يعني هاد لي سوسيتي كاملين ماشي كلهم عندهم نفس لو طو، كاينين لي سوسيتي اللي عندهم دي طو اللي هو ديفيرون. باغ اكزومبل كاين دي سوسيتي اللي عندهم في الباريم ديالهم عندهم غير 10% 20% 10% و 20% ماكسيموم. هنايا ماشي حتى مليون ديال الدرهم، ديزولي. هنا من 300,000 الى ما لا نهايه 20%، من 300,000 ما لا نهايه راه 20,000. هاد لي سوسيتي هما دي سوسيتي اللي تا كتعطيهم واحد لونكوراجمون. بحالاش؟ بحال لي سوسيتي اللي كيديروا ليكسبورطاسيون، لي سوسيتي اكسبورطاتريس، و كاينين لي زانتربريز اوتيليي بور لو شيفر دافير اون دوفيز. وكاينه واحد ليست بلو ديتايي يعني بالنسبه لهاد الكور ان شاء الله اللي تلقاوه في لاشين حنا في لو سيت حنا معاك .com. يعني تلقاو فيه لو ديتاي ديال هاد لي سوسيتي اللي عندهم هاد لو ريجيم ديال لو باريم سبيسيفيك لي بلافوني ا اوتو انترميديير. كاينين لي بانك et les établissements du crédit et les organismes assimilés, les compagnies d'assurance عندهم واحد لوطو اللي هو 37%. بالنسبة لي بانك، بالنسبة لي كومباني داسورونس، بالنسبة لي سوسيتي دو كريدي، بالنسبة لي سوسيتي دو ليزين، كيفاش كنحسبوا لامبو سور لو سوسيتي ديالهم؟ كنحسبوا لو بينيفيس فيسكال كنابليكو عليه ديريكت 37% كيخلصوها للدولة. هادشي بالنسبة لي باريم سبيسيفيك او لي طو سبيسيفيك دو ليس. دابا ندوزو لا كوتيزاسيون مينيمال، حيت ملي حسبنا نورمالمون نرجع معاكم للور شي شويه. ملي حسبنا هاد لامبو هذا كيتسمى لامبو تيوريك. اون فوا كنحسب هاد لامبو كيتسمى، حيت انا عطيتكم هنايا لامبو دو سيبوزون بور سامبليفي في لا بروميير فيديو، ولكن هذا نورمالمون ماشي هو لامبو دو، هو لامبو تيوريك. عقلوا عليه هادي لامبو تيوريك. ابخي نعرفو علاش كيصلح لنا هاد لو تيرم هذا. ça marche. Là, avancez هنايا la compte. Après, on a les taux spécifiques. Après, la cotisation minimale. La cotisation minimale, il le minimum d'impôt à verser au titre d'un exercice. Il est calculé par la formule suivante. Qu'est-ce que c'est? La cotisation minimale, quand tu le taux de cotisation minimale fois واحد نحلو الاقواس ونجمعوا هادشي كامل. داخل فيها لو شيفر دافير اور تاكس، داخلين فيها لي برودوي اكسيسوار اور تاكس، كاين داخلين فيها لي برودوي فينانسي اور ديفيدونت. يعني لا عندي لي برودوي فينانسي كناخذوهم وكندير لهم موا لي ديفيدونت، يعني لي ديفيدونت ما كيكونوش انكلو، بلوس لي سوبفونسيون بلوس لي دون ريسو. كنجمع هادشي كامل كنابليكي عليه هاد لوطو. منين غتجيب انا هاد لوطو دو كوتيزاسيون مينيمال؟ عندي ثلاثه ديال لي طو. بروميير طو اللي هو لوطو نورمال اللي كيساوي 0.5%، 0.5% لوطو نورمال. ابخي كاين لي طو سبيسيفيك، كاينه de 0,25% pour les produits de première nécessité وكاينه 6% pour les professions libérales. يعني هادو دي طون اللي تعقل عليهم وتحفظهم. صافي هادشي بالنسبه لا كوتيزاسيون مينيمال. وبالنسبه ليكزارسيس ان شاء الله غادي تلقاو اللين ديالو في الديسكريبسيون، حاولوا تخدموه ولا يكون ان شاء الله في ليبيزود الجاي. ابخي شنو لا ديتيرميناسيون دو ليس دو، يعني ليس لا نخلص ليطا كيفاش كنلقاه؟ قلنا انا كاين عندي كوتيزاسيون مينيمال وكاين عندي ليس تيوريك. هو لا ديتيرميناسيون دو ليس دو suffit par la comparaison du l'IS théorique avec la cotisation minimale. L'IS est le plus élevé des deux montants. كيكون عندي كنحسب لامبو تيوريك اللي هضرنا عليه في داك الديابو، وكنحسب لا كوتيزاسيون مينيمال كنحسبهم بجوجهم. ابخي كناخذ لو سوبيريور اللي كبير فيهم هو اللي كيكون لامبو دو
ديال هذاك العام، يعني l'IS ديال داك العام. Ça marche. Dans tous les cas, le montant de l'IS ne peut pas être inférieur à 3000 dirhams. حيت le montant minimal de cotisation minimale هو 3000 درهم. Ça marche. غنكونو دابا سالينا نورمالمون لو شابيتر ديال l'impôt sur les sociétés. درنا لو champ d'application, les sociétés اللي هما concernées par l'impôt et les sociétés qui sont hors champ d'application. درنا على la base imposable, تعرفنا la différence entre le résultat comptable et le résultat fiscal. عرفنا كيفاش ندير le traitement fiscal ديال les produits, عرفنا كيفاش ندير le traitement fiscal ديال les charges. قدرنا نوصلوا اننا نحددوا le résultat fiscal brut. Après تعرفنا شنو هو la différence ما بين le résultat fiscal brut et le résultat fiscal net. خرجنا le résultat fiscal net, لقينا داك le résultat appliqué عليها واحد le barème de l'IS. لقينا l'impôt تيوريك. Après حسبنا la cotisation minimale, عرفنا القيمة ديال la cotisation minimale. Après قلنا ان l'IS اللي غنخلصوه في واحد l'exercice هو le supérieur ما بين l'IS théorique et la cotisation minimale. Après عرفنا كيفاش le mécanisme de recouvrement اللي هو عن طريق les acomptes provisionnels. تعرفنا كيفاش كيمشيو le mécanisme ديال هاد les acomptes provisionnels. الحاجه اللي نسيت ما قلتهاش لكم اللي غيكون لوكازيون على الناس اللي وصلوا لهاد البوان هاد في لا فيديو هو ان الكونت ديال لي زاكونت بروفيزيونيل هو واحد الكونت ديال لا كلاس 3 اللي كيكون واحد لا كريونس اونفير ليطا. حنا كنتسالو ليطا في ليكزيرسيس كل مره كنخلصو كندوزو في واحد الكونت ديال لا كلاس 3 اللي هو نورمالمون 35 34 5 3 6. هذا هو الكونت ديال لامبو سور لي سوسيتي. ولا يبان لكم دابا ملي غنكون كندير لي مونتاج يبان لكم الكونت ديال لي زاكونت بروفيزيونيل العكس ديال الكونت كونطابل ديال لامبو اللي هو كاين في لا كلاس 4. Après, Inch'Allah, في l'exercice, غادي نديرو la comptabilisation de l'impôt sur les sociétés, la comptabilisation ديال les acomptes provisionnels. كنتمنى ان هاد الكور ديال ليس بالنسبه لا بارتي تيوريك كانت كومبلي. حاولت ندير فيها لو ماكسيموم ديال لي زانفورماسيون. ابخي ان شاء الله نحاول ندير له لايف، يعني حيت في لو لايف غيبانوا لي فايل الحوايج اللي نسيناهم، الحوايج اللي ما فهمتوهمش، الحوايج اللي ما عطيناهمش الوقت مزيان في لي فيديو. ان شاء الله نحاولوا اورغانيزيو واحد اللايف، سواء غيكون انا فلاشين حنا معاك، سواء يكون في الانستغرام. ان شاء الله بور لا سيونس بروشين غيكون فيها اكزرسيس دابليكاسيون لا نحاولوا نحطوا فيه هادشي اللي تعلمناه بارابور لو ليكيداسيون اي ريكوفرمون دو لامبو. اي بور لا سيونس ابري غتكون ان شاء الله واحد ليكزرسيس جلوبال بارابور يس avant ما ندوزو ان شاء الله سوا l'impôt sur les sociétés، سوا l'impôt sur le revenu ولا la taxe sur la valeur ajoutée. كنتمنى انكم استفدتوا في هاد لا فيديو. بون كوراج والله يعاونكم.